تشتري يسرقوك، تبني يحسدوك، تصوم يفتروا عليك، تفطر يكفروك، تحب ده مش كويس ابعد بعيد عنه يا عم، ما تحبش ده معقد، متدين اصله سلف سيبك منه، مش متدين ده صايع، تتجوز يا عم يعني المتجوزين اخدوا ايه؟ مش متجوز هو مستني ايه لحد ما يموت هيتجوز؟ مرتاح مع مراته؟ اكيد مراته دي سحراله، يتعارك مع مراته اصل ما يستاهلهاش، تشتري عربيه اصل جاب فلوسها منين؟ ما عندكش عربيه يا عم ده عيل كحيان، تسال على الناس ده حشر وعايز يتدخل في كل حاجه، تقعد لوحدك ما عندهوش صحاب ده بني ادم معقد، تصاحب اكيد ده مصلحجي وعايز منك مصلحه، تضحك يا عم ده مش شايل الدنيا هم وعبيط مقضيها، تسكت ده وحيد ومكبر دماغه من الدنيا، تلبس ده شايف نفسه، ما تلبسي ده ما عندهوش ذوق يا عم، فقير ده طول عمره فقير، غني يا عم ده فلوسه حرام، بيشتغل وناجح يا عم دي ماشيه معاه بالحظ، مش لاقي شغل ده فاشل وطول عمره فقري مش بتاع شغل، وهو ده حال الناس في كل مكان، يا عم دع الخلق للخالق، انشغل بنفسك احسن ما تنشغل بالناس.